بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ندوزو لو دوزيام. هذا هو اللي صراحة بغيت نحلو معاكم، كنتسنى امتى نحلو واخيرا. اول حاجه هذا التاور كيجي مجموعه هكذا كامله. كاينين هادو بطبيعه الحال، كاين هاد ليبونج. هاد ليبونج دونك كتنقي توسلا، كتنقي الضفار بور لو مانيكور. دابا غادي ندوزو هادشي كله. كاين برد كتشوفوا حاج صراحه وقاصحه. كاين كاين هادي بطبيعه الحال، كيف كتشوفوها كتحيد بطبيعه الحال، كتحيد ديك الجلده اللي كتكون هنا، كتحيدها حتى لي كولور فيمينين. وبطبيعه الحال كاين هاد الشيتا شكون ميعرفهاش. كاينين هاد لي 3 هادو هما ديال لا ديكوراسيون ديال. اول حاجه غادي نحلوهم ليكم تشوفوا. كيف كتشوفوا البيضه قبل ما نحلهم، كيف كتشوفوا هنايا معرفتش غيبان لكم مزيان او با. كيف كتشوفوا هنا كل وحده عندها راسها راسها عنده اون طاي بطبيعه الحال كل وحده. ومن الجهه الاخرى كاين ما صغر. هاد الجهه كاينين دوك لي طاي لي صغار، وهنايا كاينين كبار. في هادو كديروهم كتشدوهم. غادي نوريكم كيفاش. ممكن ان شاء الله ممكن ندير لكم ان توتوريال ديال كيفاش تزوقوا ضفاركم بهادو. بهادشي كله. كيف كتشوفوا هنا هاد لا بتيت بول جو سي با كوا، كتشدوها كديروها في صباغه على حسب الصباغه اللي بغيتو ديروا لا كولور. بطبيعه الحال كتبداو تحطوا هكا لي، يعني على حسب. ممكن كاع ديروا في طفل واحد ديروا يعني شحال من طاي، يعني لي طاي ديفيرونت ديال هاد لي بوين. اوكي كاينين يعني بريسك دابا دي طاي. كاينين هنا 5 كبار و5 صغار. هنا 5 كبار وهنا 5 صغار. كيف قلت لكم ممكن ندير لكم ان توتوريال ديال الضفار. هذا الشله غادي كنخليوه الاخر. هاد لي بروس حتى هما عجبوني بزاف، وحتى هادو راه سوسون دي بروس ديال الطفال بطبيعه الحال. ممكن ديروا بهم دي زيفي اولا زواق، ممكن ديروا بهم دي فلور على حسب. ممكن يكون التري ولا شي حاجه يكون غليظ ولا رقيق، يعني على حسب حتى البروس، على حسب الموتيف اللي بغيتي. وكاين عاوتاني حتى هذا اللي يلاه وريتكم واش عيب لكم مزيان ولا بحال هادو. هو جاني حتى هو رقيق، نو بحالهم بريسك كيف كتشوفوا. كيف قلت لكم هاد لي بروس حتى هما جبت لكم شي وحده تشوفوها. وي هذه حتى عجبتني الصراحه. شوفوا لا بروس ديالها شحال رقيقه بزاف، زوينه صراحه. هادو هما اللي فريمون كنت كنتسنى اني نحلو. ندوزو لوطر. هادو هما لي بروس كيف قلت لكم. وكاينين هادو شحال من وحده غيتسولني غتقولي شنو هما هادو باش كيلاقوا. غادي نوريكم دابا اول حاجه فيهم يعني الوان مختلفه.
اول حاجه غادي نقول لكم كوم كوا هادو كتلقيتهم ديجا حتى هما في شيئين، مي بما انه لقيتهم انا ك كنقول لكم بما انهم لقيتهم انا ديجا في هذا الباكي هذا، وما اصلا فاش لقيتهم بوحدهم كانوا شويه غاليين، ما غاليينش بطبيعه الحال على الباكي، ولكن يعني خديتهم ديريكتومون مع الباكي، يعني علاش غادي نضيع انا فلوسي في ديك الحاجه وابخي نضيعها في حاجه اخرى. بون خديت كلشي مجموع. الوغ كاينين ديفيرونت كولور، ما عرفتش غيبان لكم هنا لي كولور، جو بونس هادي نوار جو سي با كوا ولا معرفتش ولا بلو نوي ولا سي با كوا. هادي فيها دي موتيف معرفتش غيبان لكم با، تسناو نحلها لكم. الوغ هادو لاش كيليقوا، هادو سو سون دي روبون، سو سون دي روبون جو ميكسكوز ديال ديكوراسيون او كيتلصقوا بعدا. الوغ هادو سو سون دي روبون، ما عرفت منين غادي نحل هادشي، جو بونس من هنا مي بون ما بغيتش تحل. الوغ بون هادو سو سون دي روبون، بون كيتحلوا من هنا، ما بغاش تحليه دابا ما غادي نبقاش معاها ضاربه معاها. الوغ هادو سو سون دي روبون اللي كديروا على الضفر حتى هما، مثلا درتو بون غادي نقول لكم شي كولور اللي ممكن تجي مع هادي، مثلا درتو لو بلون غادي يجي مع هاد لي روبون، سورتو في الصيف انا كيعجبوني هادو، سورتو في الصيف فاش كديري لو جان، ماشي بطبيعه الحال ماشي داك لو جان لي بون كاين، كديروا لو جان، كديروا لورانج فير بلو سيل، بون ماشي اللي كيكونوا فونسي، اللي كيكونوا كلار بطبيعه الحال كديروهم معاهم صراحه كيجيو زوينين، كيعطيو حتى هما دي زيفي لا تفرقكم. الوغ كيف كتشوفوا هنا لو روج الصراحه كيتلصقوا، هنا لو فير خاصك يعني توت لي كولور و توت موتيف راه كاين هنا، ها هو لو بلو و لي ريبون كبار، لو موف بون بلا ما نطول عليكم كاين هنايا جو سي با كوا هذا لارجونتي و كري جو سي با كوا، هنا موف حتى هو. الوغ نقلب لكم على دي موتيف اللي بون ما كاينش هنا دي موتيف كتار، وي كاينين بحال هادو اللي فيهم بريانس. الوغ جو ميكسكوز هذا لو بلون حتى هو كاين، هذا مثلا واش غيبان لكم او با معرفتش غادي يبان او با، مي بون كاينين هادو فيهم دي بريانس صراحه هما زوينين، لو جون بون كاينين دي كولور اللي كتار صراحه هادو عجبوني. الوغ هادشي اللي كاين في هاد لو باكي. دابا غادي ندوزو لهاد لي دو بواط هما عجبوني. بون هادي كيف كتشوفوا او كيخصني نحلها صراحه، هادشي كله يلاه كنحلو قدامكم ما نكذبش عليكم. الوغ كيف كتشوفوا هادي فيها دي كنقول لكم دي فورم ولا دي موتيف ولا شي حاجه بحال هكا، ما علينا حتى هي جات الضفر بطبيعه الحال، كل موتيف فيه النيميرو ديالو كيف كتشوفوا هنا نيميرو 1 2 3 4 ايتترا حتى 12. الوغ جبت لكم شي وحده اولا لا نو سي ترو دور هادشي، نحلوه يلا. صراحه جبت جوج او جبت ثلاثه، مثلا هاد لو كرواسون هذا ممكن تحطيه هكذا مثلا كيجي زوين. اش لي طويل صراحه اول مره تنديرو هو كاع لصق. هذا بطبيعه الحال غيتلصقي غير بهذا بطبيعه الحال بلا باز ولا اون كول ديال الضفر بطبيعه الحال.
كاين بزاف ديال لي موتيف، كاين لي ريكتانغل، دي كور، كوا دوطخ، دي لوزانج، شحال من حاجه. كاين دي سيركل، بون كاين دي كور، كوا دوطخ واش هادي يبان لكم ولا لا؟ اوكي انا ندوزو للثاني. بون لا دوزيام بواط تا هادي فيها لي نومبر من هنا. شنو فيها لي نومبر؟ وي فيها لي نومبر. فهادي بطبيعة الحال كتاخدو كل وحده، يعني على حسب اللبسه، على حسب الا بغيتيها مناسبه، على حسب شي قفطان واش دابا كوا. حتى هادي صراحه زوينه. او لا لا كاسحي فيها، شوف فيها حتى كل والعطاي ديالو. كاينين اللي كبار، كاينين اللي صغار. وكتبغيت نشري واحد اخرين حجيرات، مي بون قلت نجرب بعدا هادو الصراحه كتلصقوهم. صراحه ما يتلصقش ليا دابا. او مشات صراحه ما يتلصقش ليا دابا حيتاش ما دايرش لاباز بطبيعه الحال. الوغ كواد الوغ هادو هما وي جي اوبليي. اتوندي شي حاجه اللي كنت كنتسنى. عرفتي علاش الكارطون تيجيو عندهم مدقدقين؟ مي الوغ هادو ce sont des bottes اللي عجبوني. لا هوتور ديال الطالون ديالهم ما كاين. الوغ كيف قلت لكم هاد لي بوط باش عجبوني. بون لا هوتور ديالهم جاتني هي هذيك صراحه. حتى كل كيفاش كيبغي، ممكن كاين اللي كيبغي اون هوتور كبيره، كاين اللي كيبغي اون هوتور صغيره، كل واحد فاش كيرتاح. الوغ شحال من واحد غادي يشوف بانه هنايا لي ان بتي بو بوينتو، ولكن راه ما تيضرش. حتى انا صراحه كنت خايفه منها، مي بون صراحه ما ضرنيش. وهنايا الصراحه شويه مجموع، حيتاش انا ما كنبغيش دوك اللي كيكونوا عراض بزاف من هنا. صراحه حتى هذا زوين ومريح، ما نكذبش عليكم. هذا من لي بوت اولا لي بوت طالون اللي كنشري وتيجوني مريحين صراحه. الوغ بطبيعه الحال هادي ديال الفردة الثانيه كيجيو بحال هكا في هاد لي ساشي. هادو عاد تيكونوا يديروا فوق منهم هادي. الوغ غير هي كراتنهم، ما عرفتش علاش لي كارطون ديالهم هاد لي بواط هادو تيجيو مدقدقين من عندهم، مي بون. الوغ دوزو لواحد الحاجه اللي ما شريتهاش من شيئين. بون هادو هما مشريتي من شيئين لحد الان، ولكن واحد الحاجه بغيت نشاركها معكم. كنت شريتها من بين و بون البنات هاد المره الا جات شريوها صراحه زوينه. هادي ديال لي ماسك كنبقاو بون كاين خطر كتبغي الشتاء انا تايطالي الماسك في الفيزاج ديالك ولا شي حاجه فوشيك. دونك هادي يلاه نحلها حتى هي، ما بغيتش انا نحلها تنحلها معكم. الوغ اش فيها هذا ما عرفتش واش سامع با كوا واش تا هو بوغ ايطالي tout cela. je sais pas تا واش بوغ ايطالي والله ما عرفتش. الوغ هذا لو بانسو بوغ ايطالي لو ماسك اللي درتي بلا ما تبقاي ديري يدك تستعمليهم. وهنايا كاينين هاد لي بتي كويير، يعني كل الوغ كاينه هنايا je sais pas c'est quoi ça mais bon 5 غرام زعما هادي كاينه هنا 5 جو بونس 5 غرام je sais pas صراحه. هنا كاينه 2.5 وهذه كاينه ديال 15 جو بونس هادو دي غرام والله اعلم. وكاين هاد لو بتي بو بطبيعه الحال، وهذه السداده ديالو باش تغطي الماسك الا بغيتي تدخلي في شي ماسك تيدوم لشي يعني بضعه ايام كتغطيه سمي. حتى كاينين دي ماسك اللي صافي يعني ديك الوقيته كيسالي المفعول ديالو. الوغ
هنا وصلت للاخر ديال الفيديو. كنتمنى انه نال اعجابكم، وبطبيعه الحال ما تنساوش لايك سبسكرايب. بطبيعه الحال الناس اللي ما مشتركينش يشتركوا بطبيعه الحال، وبطبيعه الحال un petit commentaire pour nous encourager. نخليكم في الفيديو المقبل ان شاء الله.